ادارة مهابيل، les joueurs مهابيل، entraîneur مهبول، هادو كاع نخلوهم à côté، على بالنا بها. نبدو ب les supporters، حنايا بيناتنا ما راناش متفاهمين، ultra contre ultra، les Catalans وحدهم، ولاد كاسر وحدهم، ولديه ولادها اللي يرفدوها. في هذا ال moment راهي كيما قال لك راهي تعيط لولادها، ما راهيش تعيط للبرانيه. الا حنا les conflits اللي بيناتنا و les problèmes خلوهم ailleurs، ماشي تلاقى بوندا contre بوندا. علاه؟ اللي يقدروك اليد في اليد. حمراوه، راني نحكي على حمراوه، راني نحكي على les vrais حمراوه اللي يبغي المولوديه من قلبه، ماشي يجي غير باش يغني ولا يدير les vidéos ولا لا. entraîneur ما عندنا ما نحكو عليه، ملعبنا gardien داك منديل، même pas ماشي senior، junior، زعما soi-disant حنا باه نطيحو عليه. حمراوه ماشي كوافا، حافظين ال vice ونعرفو التمنيك. على بالنا بلي الادارة كاع تزيرين وما كاش ولادها، راك فاهم؟ دروك كرة كاين ظاهر ولا كاين شريف الوزاني ولا n'importe quel، كيما قال لك ولدها نيشانه، parce que كاين ولادها وليد حاسه، ما درنا والو، راكم فاهمين؟ دروك كاين ادارة على بالنا بلي راهي تخدم هاك وهاك وراهي à l'aise بالكولاسه تاعها، ولا هما دينين ناقصين بالعين، parce que بن عكنون باش طيح غير oubliez، باش بن عكنون طيح deuxième division، وراهم كاع باغيين الحمري طيح. والبارح شفنا التفتاش كي داير تيزي وزو فلاونا، حاشاكم، حجري بوليسي بغا يقلع لي. وما نهضروش على les supporters تاع JSK parce que ما عندنا ما نحكو عليهم، ترحيب ولا اروع، الله يعطيكم كاع الصحة ناس تيزي وزو، ما عندنا ما نحكو عليهم. هاد ال côté وشحال من وحدينا، شحال من واحد يريحوا معنا في القهوة وفي les restos وكاع، وقالوا لنا رانا باغيكم تربحونا هاكا بهاد la façon، malgré داروا لهم التيكيات داخله باطل وما عمروش stade، parce que هما تاني راهم contre الاداره. l'essentiel نحكي على حمراوه، حمراوه مولديه ماشي راهي في خطر، راهي في ça y est. دروك faux pas في ستادنا رحنا، faux pas في ستادنا رحنا. وانا هادي مانيش باغي تدخل لي في راسي كاع مولديه طيح deuxième division، parce que كاع راهم contre نا، على بالنا بيها هادي. جواره ما نتكلوش عليهم، ادارة الا راكم باغي تربحوا كاع les matchs الا تشرو les matchs بالتالي، وإلا ديروا هاك وهاك مع les arbitres، parce que les joueurs اللي عندنا قلع منهم غير ربعه وقيس، قلع منهم ربعه، كروم وبوسالم وزيد له بالك باكو يولي العام الجاي غاية ونعماني وماشي اخر وسرع عليا غير قيس غير قيس. جواره ماشي قضية تاع question تاع باردين، اكسيون واحدة يا الرب المعبود ما داروهاش في تيزي وزو، اكسيون واحدة contre JSK ما داروهاش، ماشي question تاع باردين. كاين اللي بارد بصح يلعب بالحرارة خويا، الحرارة تكوفري تغطي عليه، تغطي ديك النقص اللي عنده. l'essentiel خوتي حمراوه، حنايا رانا باغين المولديه تولي كيما كانت، ورانا باغيين المولديه تسلك وحنا ما نطيحوش. انا غير هادي ما تدخليش في راسي، المولديه ما تطيحش، الا كنكونوا كاع يد وحده، الا كنكونوا كاع ensemble، ماشي وحنا بيناتنا رانا كيما قال لك شحيط بيناتنا، لا ماشي كيما هكا. انا عامين ما دخلت ستاد، البارح كي رحت ديبلاسيت، كي ديبلاسيت وشفت الناس مازال هكا الكاسر وحدهم، les Catalans وحدهم، بوندا contre بوندا، اش هذا الشكل خوتي؟ الله غادي ما لاخش كيما هكا. انا قلت غادي زعما نشوف حاجة هكا تبدلت، نشوف زعما هكا و même نهضروا على les ultras، les ultras يديروا انخراط راه كاسر في هذا ال moment يديروا انخراط، خلوا les supporters يدخلوا، الا تكبروا ال ultras هذه هي. وحنا نتمنوا غير خير ومولديه ما طيحش. كيما قال لك كاين حمراوه وطفي والكافي يقعد كافي pour toujours، هذه هي. ووهران مدرسه تاع تحلاب. السلام عليكم.